اسمها زينب أشرف من كلية الأصول الدين. سبحان الله، ظننت أن الدكتور رفعت نسي المبلغ ولكنه تذكره. لا إله إلا الله. المركز الثاني خولة طارق من كلية اللغة العربية. طيب. المركز الثالث فائزة أدهم أيضا من كلية اللغة العربية. وأرجو من الأستاذ الدكتور فضل الله عميد الكلية والدكتور سليمان بشري والدكتور مظهر معين رئيس هذه الجلسة أن تقوم هذه اللجنة بتسليم الجوائز للطلاب القادمة أسمائهم. محمد لقمان المركز الخامس. المركز السادس بلا فلوس عبد الله إبراهيم. عبد الله إبراهيم. المركز السابع صباح خالق كلية اللغة العربية.